معقدين البقع السوداء، معقداك السموريه، معقداك العنق ديالك مخزز، معقداك هذاك الكحوليه اللي كتكون لينا في الرجلين وفي اليدين وفي الركابي وفي المرافق دابا خصوصا في وقت الصيف. عليك اختي بهذه الوصفه هذه اللي غادي نصاوب معكم كريم خطير. ها لاول مره غادي تشوفيه ولاول مره غادي نصاوبو معكم. شوفوا كيفاش داير، جربتو النتيجه صدماتني في صاحبتي، بقيت غير حاله فمي الصراحه. شي حاجه اللي هي طوب، وحلفت حتى نجربها معكم البنات ونتشاركها معكم ونوريها لكم. انا راني جربتها وكنشهد ليها بالكفاءه وكنشهد ليها بالوصفه الناجحه مليار في المية. راه غادي تردك هك تديري لا يديك لا رجليك لا الرقبه ديالك الا كانت كحله وفيها دوك الحزات لا الوجه ديالك، راه غادي ترجعيه هكا تديري وتتحيد لك الكلف من الجدر. شي دوك اللي معقدهم الكلف ما خلاو ما داروا ليه، ما خلاو ما شراو ليه البومادات الوصفات. عليك بهذه الوصفه هذه ورجعي ردي لي الخبر في التعاليق. فقط تبعوا معايا الفيديو من البدايه للنهايه والله ما غتندموا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. صراحه توحشتكم بزاف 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 بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد الموضوع اللي كتطلبوني عليه بزاف ومهم بزاف وداير مشكل بزاف ديال النساء. اشنا هو الكلف، هو البشره تكون صافيه، الحروق ديال الشمس، بزاف ديال الحاجات. يعني مثلا كاينه اللي الوجه ديالها راه فيه بقع هكا داكنه من غير الكلف. عاد باش مشكل ديال الكلف لقيتو فيه مشكل بزاف ديال الناس وافقوهم وشي وصفات. كاين اللي والو كتقول لك تندير وصفات بحال ما كنديرهمش. نصحتكم باش ديروا الوصفه ديال سحر شويه الجمال اللي بالبيض ديال السمان. بالنسبه اللي كيديروا الوصفات وما كينجحوش معاهم يديروا هذيك الوصفه، يعني راه شي حاجه اللي مزيانه واللي شكات في راسها بان عندها سحر شويه الجمال راه هذاك هو الحل باذن الله. المهم اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفه طوب ديال الطوب قسما بالله البنات، وجربتوها وتبعتوها تترجعوا عندي للتعاليق غادي تشكروني وترحموا لي الوالدين عليها. راها شي حاجه واعره، راها من واحد الصديقه ديالي، راه الوجه ديالها راه كان عامر يعني مطلس كامل، لا نيف لا هنا لا هنا كل شيء. مسكينه راه شي 7 سنوات وهي كتعاني منه. فاش تلاقيتها لقيت الوجه ديالها صافي، عطاتني الوصفه وهانا غادي نتشاركها معكم دابا نيت. وراني درتها انا ليديا باش نجربها. هي ماشي فقط للكلف كما قلت، حتى البنات اللي عندهم سمرار. يعني مثلا في هذا الصيف هذا كيوليو عندنا داك لاطراس ديال السندره، لاطراس ديال بودي كذا، راه داكشي كيوليو الرجلين نقيين الوجه نقي. وحتى اللي عندها المشكل ديال العنق ديالها اولا الرقبه معقداها كحله وكدير ليها داك اللون ماشي زوين ودوك الحزات كيكونوا هنا. لك بهذه الوصفه هذه شي حاجه زوينه كتنقي البشره، كتحيد داك الجلد الميت كيتنقى. انتم غادي تشوفوا، راه كون ما جربتهاش انا جربتها دو فوا عاد باش انا غادي نتشارك معكم ان شاء الله الوصفه غادي تعجبكم وغادي نطبقها معكم من ا حتى زد. قبل لا نبداو في الفيديو ديالنا ديال اليوم بحال ديما مرحبا بكم والف مرحبا ومليون مرحبا. ما تنساوش ليا ابوني فلاشي اللي اول مره كيشوفني، كنتمنى ما تكونش اخر مره. بالنسبه للاخوان والاخوات اللي كتبعوني كنحماق عليكم، شكرا لكم بزاف. ما خليو ليا اللايكات وبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، خليو ليا تعاليقكم. بسم الله نبداو على بركه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الوصفه كما قلت بلا ما نبقى نشكر لكم فيها، فقط جربوها، غير جربوا غادي تشوفوا النتيجه بام عينك. يعني بلا ما نبقى نشكر لك فيها ونعاود، راها زوينه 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 والله العظيم ما غتندموا عليها. وانتم تشوفوا المكونات وغادي تفهموا اشنو كاين. غادي تاخذوا بيضه البنات بحال هكا، غادي نحيدوا البيض ديالها. حنا محتاجين هنا فقط بالاصفر. نتوما عارفين صفر البيض غني بالبروتينات، غني بالحوايج اللي مزيانين للبشره وكيصفيو البشره وكيحيدوا منها البثور وكيحيدوا منها هذاك السمرار وكيحيدوا كاع هذاك الجلد الميت. معروف لانني كنت عطيتو لكم في واحد الكوماج الحمد لله كاع اللي جربوه كيرجع يشهد بالنتائج المتميزه والناجحه ديالو. المهم انتم تاخذوا دابا كما قلت اخواتي اصفر البيض، غادي نزيدوا عليه معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان من الاحسن. غادي نزيدوا ملعقه امره بحال هكا. غادي نخلطوا هاد المكونين مع بعضياتهم حتى تذوب لينا هذيك القهوه ما تبقاش باينه بزاف بحال هكا.
نتوما عارفين الفوائد ديال القهوه نيت البشره مزيانه بزاف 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 بزاف. راها شي حاجه اللي زوينه. نتوما غادي تشوفوا دابا النتيجه وغادي تشوفوا يعني الوصفه كيفاش دايره وغادي نطبقها معكم. احسن حاجه هو انني كنطبق معكم جميع الوصفات على وجهي، كنطبقهم على يدي، وفاش كنسالي معكم التصوير راه كنديرهم العنقي، كندير رجلي، كندير سيقاني، يعني راه ما كنعطيكمش شي حاجه الا ما كنتش انا كنديرها. فقط كنطلب منكم المزيد من الدعم، زيدوا دعموني اكثر واكثر يعني باللايكات وبالتعاليق وبارطاجيو فيديوهات مع الناس اللي كتعرفوا باش الفائده تعم. صافي ملي تحصلي على واحد اللون بحال هذا لامع صافي غادي تخالط، ما بقاتش لك القهوه كتبان. اشنو غادي ديري اختي هنايا؟ غادي تزيدي واحد شويه ديال الحلبه مطحونه. ها هي الحلبه البنات، هذه حلبه بلديه، غادي نزيدو مقدار نصف ملعقه صغيره. غربليها باش ما يجيكش الخليط يعني حرش وانت كديريه في وجهك. كنت شاركت معكم هذاك الماسك ديال الاصفر البيض والحلبه بالنسبه للناس اللي عندهم لاطراس ديال الحبوب واللي عندهم الكلف. الحمد لله اللي جربته كتلقى نتيجه. وهذا الماسك هذا داومي عليه، هذا اللي غادي نعطيكم دابا، داومي عليه في هذا الصيف هذا باش ما يبقاش فيك يعني السموريه والبشره ديالك تبقى زوينه بلا فون دو تان بلا مكياج. هانتوما اخواتي غادي ديروا كيما شفتوني درت دابا انا. اشنو غتزيدوا هنا؟ غادي تزيدوا الخل الابيض. ما تخلعيش تسمعي الخل وتقولي ماشي مزيان للبشره، مزيان ومزيان الناس اللي عندهم البقع الداكنه والناس اللي عندهم الكلف والناس اللي عندهم هاد السموريه بزاف والوجه ديالهم اللون ديالو ما صافيش. مزيان الخل، ولكن ماشي هذا الخل، انا هذا اللي متوفر عندي حاليا هنايا في هذه الوصفه. يستحسن ديري الخل الابيض. الخل الابيض غادي نديرو منه هنا ملعقه صافي، ولكن راه الثمن ديالو بحالو بحال هذا، راه ما كاينش شي فرق، غير انا تسالى ليا كندير به بحال هكا وصفات، ما كنحاولش عليه يعني دائما كنخدم به. مازال ما جبتوش. هو الخل مزيان. اللي عندها الحساسيه من الخل غادي دير الحامض او السيترون او الليمون او القرص على حساب كل واحد كيسميه. المكونات بساط ورخاص وكلشي كاين في الدار. فقط حيدي غير العكز ونوضي جربي وصايبي وغادي تشوفي النتيجه كيفاش دايره. غادي تاخدي كما قلت هادشي كامل غادي تخلطيه مع بعضياته مزيان. شوفي علاش انا كنخلط وكنعاود باش ما يكونوش هاد الكركوبات ولا هاد الشيء اللي كيبقى لك هنايا في الجناب داير ما خصوش يكون. باش قلت لك غرب لي الحلبه مزيان، غرب ليها الحلبه مزيانه وما تقوليش ليا كتزيد في الحجم ديال الوجه، راه ماشي هذه هي الطريقه باش كتزيد في الحجم. راه دابا تغير المفعول ديالها على حساب المكونات اللي كاينين هنايا. هنا الدور ديالها هو انها كتصفي البشره، كتحيد لاطراس ديال الحبوب، كتحيد لاطراس ديال النمش، كتحيد الكلف، كتصفي اللون وكتوحدو بحال هكا. البنات شنو غادي تزيدوا؟ غادي تزيدوا البيكين باودر اولا خميره الحلويات. ما تخافيش منها بالنسبه للوجه، انا راني كنديرها قسما بالله الا كنديرها وانا غنديرها قدامك. راه ما عندها حتى شي تاثير، ما عندها حتى شي حاجه، فقط كتصفي البشره وكيشربها الجلد وكيولي كيتقشر لينا هذاك الجلد الميت. غادي نديروا هاد الكيس هذا كامل، ما غاديش نقول لك ملعقه ولا شنو، غادي نديروا الكيس كامل وغادي ديري منها حتى العنق ديالك. في حاله لما بغيتيش ديري البيكين باودر غادي ديري المايزينا اولا نشا الذره، ولكن راه ماشي نفس المفعول. وهي غادي تعطيك مفعول ولا غادي تعطيه لك يعني بشكل بطيء، فهمتوا؟ غادي تبقاو تخلطوا. شوفوا كيفاش كيتبدل القوام ديال هذا الشيء بالزربه، يعني جوج تخليطات كيتحرك، لان الخميره كتفاعل مع الخل مع باقي المكونات مع الصفر البيض كتعطيك واحد القوام كريمي. ها شفتوه كيفاش داير؟ زوين بزاف بزاف بزاف. البنات ما غاديش تندموا في هذه الوصفه، راه غادي تصفي لكم البشره، غادي تنقيها من الجدر ديالها. انتما اخواتي بعد ما خلطنا هذاك الكريم ووريته لكم، راه كما قلت رائع بزاف بزاف بزاف. غادي تبداو تطبقوه على وجهكم بهذه الطريقه اللي كما كتشوفوا معايا دابا. انا درتو لوجهي كامل، ما عنديش مشكل. بالنسبه اللي كاين عندهم الكلف غير هنايا يديروا غير هذيك البلاصه، راه غادي يخلي لك لاطراس. شتي دابا انا اللي درتو ودرتو على هذا الحد هذا غتبقى ليا واحد البلاصه بيضاء والاخرى ماشي بحال في اللون. هو تيفتح البشره مليون في المية. وما ديروش طبقه غليظه البنات، هذه نصيحه مهمه. غادي ديري بالبانسو ولا ديري كيما انا دابا كندير بالظهر المعلقه. انا عزيز عليا ندير لي ماسك بيدي صراحه تيكون احسن. صافي غادي ديريه لوجهك لعنقك
حيدي الفولارات، كوني انت ماشي بحال هكا في التصوير مرتاحه، غادي ديري العنق، ديري الوجه، ديري اليدين، ديري الرجلين، ما تخلي حتى شي بلاصه. الا كان عندك عاوتاني هنايا ديك الكحوليه اللي تتكون في النيف، خصوصا البنات اللي عندهم الكلف والنمش هنايا، ولا طراز ديال الحبوب، ديري هنايا، ديري كلشي، ما تخلي حتى بلاصه. بحال هكا البنات فيه غير ريحه الخل هي اللي كاينه هنايا حاليا، هي اللي كاينه في الكوزينه. دابا راني كنصور لكم في الكوزينه، شفتوا؟ صافي، وغادي تطبقيه حتى على يدك بحال هكا. تشدي يدك، انا يدي غندير لهم بحال هكا بحال هكا، لان اليدين هما تياكلوا العصا صراحه في الصيف بزاف بزاف بزاف، تيسماروا لينا، تيولي اللون ديالهم ماشي مزيان. هكا كما قلت ما ديروش طبقه غليظه بزاف، فقط شويه كما راكم كتشوفوا معايا دابا. ما نخليش شي بلاصه تتبان، ديري هاد البلاصه هذه بين الصباع باش ما تبقاش لك سمراء. صافي بحال هكا، وغادي تكملي بهاد الطريقه كما شفتوني دابا تندير بحال هكا، وغادي تخليه تينشف، غادي تخليوها البنات ينشف تماما، يعني بحال يبس. حاولي ملي يبدا يبس ما تبدايش تهضري باش ما يخليش لك التجاعيد والتكماش. ها انتم انتي غادي ديري يديك، ديري وجهك، ديري الركاب، ديري كلشي. شي قلت لكم اليد احسن من اي حاجه، كتسرح هذاك داك الكريم وكتعطيك واحد الطبقه متجانسه، يعني قد شفتوا؟ ما كاين لا الخميره تضر ولا ما تضر، راه بالعكس راه كتصفي البشره. ها انتم شفتوهم؟ غادي نخليه هكا حتى تنشف ونرجع معكم نوريكم الطريقه كيفاش غادي ديروا تحيدوه. هانتوما البنات بعد ما نشف لينا الماسك، راه ما خداش دابا الوقت بزاف، لحقاش الصيف راه غير 10 دقائق 15 دقيقه ما كاملاش كاع انا نشف ليا، لحقاش دابا سخون الحال. صافي غادي تبداو تقوميو بحال هكا. نبدا باليسريه، شوفوا كيفاش غديروا لوجهكم اللي فيهم الكلف. تصنتوا معايا مزيان وتبعوا، شوفوا واش هادشي كينوض. شفتوا نتوما هاد العمليه غديروها في الدوش، ماشي بحال هكا معايا انا على التصوير. هانتوما غتستمروا بهاد الطريقه كامل قوميوه. انا علاش درت لكم البابي هنا مع الرخام ما غاديش يبان لكم انا شنو كندير. هانتوما بحال هكا حكوا يديكم بحال القدام، طليهم مزيان وديري ليهم شي بلاستيكه بيضه وخليهم، فهمتوا؟ ها باش قلت لكم ما ديروش طبقه غليظه. شوفوا هذه اللي فيها طبقه غليظه كتعذبك في الكوماج. ها شفتوا؟ بنفس الطريقه عاوتاني الوجه. شوفوا البنات، شوفوا كيف اشنو كيوقع. الجلد الميت كيتحيد هذيك الجلده الميته كامله كتمشي تماما. شوفوا شحال تحيد هنايا، شوفوا شنو واقع. راه داك الشيء زعما اش غنقول لك، راه اللي يبغيك ويبغي لك الخير هو اللي يعطيك هذا الماسك هذا، صراحه هي هذه. عرفتي شنو كيدير؟ انت شوفوا دابا، شوفوا هنا تيتنقى تتحسي بالجلد ديالك تنقى. هاد الوصفه هذه يديروها ملي تبغيو تدوشوا، يعني ضروري اولا ماشي ضروري كاع التدواش، غير كاين باش تدخلي للدوش وتحكي بالليفه اولا الكيس كما تنقولوا في المغرب. غادي ديريه بحال هكا وتدوزي، راه غادي ينوض لك الوساخ وغادي تنقى لك البشره ديالك، غادي يوليو داك لاطراس ديال الصنداله غادي يمشي. البنات اللي فيهم الكلف داوموا عليها يوميا. هانتوما شوفوا بالنسبه للوجه اللي فيهم الكلف واللي فيهم النمش. ها